سنستمع إلى قصيدة أخرى من سيدة هذه الليلة الشاعرة سيدة فاروق، ولكن بعد الاستماع إلى صوت جديد على الندوات نسمعه لأول مرة، والشاعر علاء بربص. مساء الخير جميعا، سعيد جدا ان انا اول مره في الندوه، واتشرف ان انا اقول قصيده قدامكم بعنوان روح الحبيب بالروح. ارتجف قلبي لحبك، ارتجف قلبي لحبك، ارتجف قلبي لحبك لما لمحك بالضفاري، فانطفت نار لقلبك واتقفل باب الجمال، فاختفل قلب لعشقك لما عشش في جدار وليدك عبر المسك الخصارك، عود ظهور بحر جبينك، فاعتكف في حبال وصالك واخبلت على سطر مايل كان بيهرب من جمالك، لم ما يرد في جميلك، ارتجف قلب اللي حبك لما لمحت بالضفاير وانت صدق قلبي نيلك، قلبي حبك، قلبي حبك بالعبارة يلي لونك خمري ليل، تقل وزنه بالجدارة والوجع، الوجع يثبت دليل والمراد منه سبيلك، عشت قبلك في انتظارك كالجنين ونام شهور وفي احتضانك على يقين، فتح الستارة لأني يحس قلبك بيا قرب بالحرارة، كنت ريدك من سنين فارتجف قلبي لحبك واتحمى في بياض حريرك قبل ما يدوب المرارة، ده حريرك، كنت بحلم، كنت بحلم إن أجيلك، كنت بحلم إن أجيلك وارتوي من مهر حبك، يا ما عشت عذاب في ليلك واشتكيكي لحد شبهك، كان يظن في عز ليلي طيفك المسكون في راسي، طيفك المسكون في راسي كان مصاحبني لذاتي، كنت فاكره جن عاصي ذنب مغفور لي حياتي، كان بيقصف لي في اهاتي في اشتياقي في اعتكافي في احتيالي، وكان عاد كان يرتب لي حاجاتي وكان يسليني باغاني، كان يطبطب على اللي من وجع مفروض بكسره، كان يغير حجما عليا لو لقى من عيني نظره، كان لي وهم بعيشه فكره وكان لي ماضي بشوفه ذكرى، كان صديقا للحبيب كان عايزني اعيش له بكره، لولا عينه تشوف. ما هي قصيدة واحدة لكن الطيف البريء لما كنت تحضن هواه كان مجرد شيء عدم، زي تلج وساح في دم، عاش بيتمنى الوجود، عاش بيتحدى الندم، فاختم على قلبي اسمك واتلطم شريان في قلبك واحتفل قلبي بحبك في المحبين الحرم، فاتضح انك يا روح لما تيجي في يوم تبوح لقلب بكر تسهر الليل في البروح، والتمني للحبيب مش خلل بيلغي فكر، اتضح ان الروح تخلق الروح في البروح، والجميل انك تحن وانك فوتك، فاتقابلنا مرة صدفة في الخسوف، والتقينا كل مرة واللقى كان مرة صدفة، ومرة نتلاقى بخطفة، ومرة تترتب ظروف، فارتبك عقلي اللي تاه في لحم ني لما شاف طيف الخيال اللي كان على الحيطان بقى جسم حي، عقلي خف فالتذبت للسكوت، السكون ريقي جف، وقفة الجنة
قلب اللي دق شق الارض تحت شق خطوتي للخلف حتما تتعدم مش هعاتب الندم على قلب مش هعاتب الندم على فرصه جاتلي من العدم الف لا مش هفارق روحي تاني حتى لو عقلي انصدم برضه لا فالعيون فالعيون شكرا فالعيون العيون اتكلمت واتكلمت من جفنها فالعيون اتكلمت واتكلمت من جفنها فالستار اتشال فشافت والايادي الايادي سلمت وعلمت على كفها فالخجل فك الحصار والكفه ماتت فشككت في الامر نفسه وكأنها نايمة في منام سكنه وغلام رتبت وياه حياتها هو عاش على طفلها مرة ودي عاشت فاترمت في حبي فجأة فحضنتها البكاء البكاء كان أمر وارد هي كانت شكة فيا من جد طفل كان فوجانها زن طفل كان يمسح دموعها كان معاها طول نجاة كان دراعها وكان دراعها كان وعدها بانه ليها في الحياه فالبكاء بقى احتواء العظيم رب العباد قال لكل داء دواء فقررت لحظه سجدت ركعت لله بتدعي لحظه التجلي وجدت لصاحب القلب اللي ولف بالقلوب بدون تخلي فقالت يا ربي قلبي حبه خيال لما رسموا بالتمني نبض قلبي ارتجف والتمني كان محال فعشت على لحظه تجلي جوه قلبه بعتكف قلبي حبك يا ابني ادم في الخيال والنهارده يوم ميلادي واللي قبلك من حياتي اتحسن شكرا شاعر شكرا شاعر الأستاذ علاء بلبط.